شهد الشمري مطلعه مقطع، بس يا الفضيحة اللي بيه. هسه ترى المراة اجمل ما بها الحياة، حتى احنا بالبيت لما الزوجة تريدك تجيك بطريقة ما تنام غيره. هسه انت توثقين وزوجها هذا ما اعرف شو اسميه، هو اسمه فهد، بس يا ترى هو فعلا فهد لو حولته الى طلي؟ لك بابا هاي اسرار مال البيوت، ليش تنشرها؟ انا راح اروح انام يم الطفلة، هي تعلق تقول له سمعنا راح نجيك، يعني تعاير ده شنو هاي؟ شنو هالجرأة؟ زين هيك امور تباث؟ وين القضاء؟ وين الدولة؟ ايش يصير بينا يا اخوان؟ تدري هذا فهد وشهد اذا بقوا راح يصيرون آفة ويدمرون العفة عند شبابنا. لكن الانسان بطبعه غيور ما يصير. انت رجل تريد مرتك للفراش تصور وتنشر ليش؟ اليوم الرجل اذا سولف جماعته على امور الفراش ما يصير، هذا حرام بالاسلام او مكروه. انت تصور لك مقطع ومرتك قاعد تتمكيج لك ولابسه ملابس مال نوم، شنو هالايحائيه هاي؟